كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون، الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله، قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا İzmir Bornu Özkanlar'da karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayın alma ya. Canlı yayın alma işte sen ya. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Herkes elinde yapıyor. Allah Allah.
محمد هاي شلون نزلت هاي؟ شلون نزلت هاي؟ يا الله شلون نزلت؟ شلون نزلت هاي؟ نزلت البناية؟ نزلت البناية لحالها ونزلت البناية شلون نزلت ما ندري. الله يستر الله يستر. لحالها نزلت لحالها لحالها وانا اصور لحالها. يا الله وشلون نزلت. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. सर को सुजदायम पाका रब्बा तू बगार अमा खुदाया गुनाहगार गुनाहगार याम ये लोई गफार दा मगफिरत दे उम्मीदवार अमा खुदा. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان Hepsim yandı, ben de gülemedim. Yalan dünyada, sen beni gördün. والخط حسيني والخط حسيني والخط حسيني روحي على كفي
وين بتنفس يا شباب؟ الله اكبر. شوي سيارة اسعاف يا شباب. والموت نادانا عايش الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. بدي قلبي عاصفي. طيب شوي. Geceler düştün yadıma, yine yandım senin oduna, satmadı sevgin tadıma. Çok geçmiş olsun Kemal Bey. Korkunç bir facianın kıyısından döndünüz. Hiçbir can kaybı olmadığı söyleniyor. Bu inanılmaz bir şey. Ülkemizdeki diğer maden facialarından da bu şekilde çıkılabilir miydi sizce? Peki nasıl efendim? Sizce de bu bir mucize değil mi? Yer altında mucizelere ihtiyaç yok. Gerisinde de olmadı. Hep sen ağladın, hep sen yandın. Ben de gülemedim, yalan dünyada. Sen beni gördün. Individuals, a Pakistani businessman walked into the Turkish embassy in the United States and anonymously donated $30 million by himself. Wow. We don't know who he is. His identity has not been revealed. Geceler düştün yadıma,